Voilà حال تغيم. نخرجو نهودو البلاغ. وهاي الاذاعة هنا. وانا عمتي دوك نوريكم عمتي وين كتسكن. غادي نقطعو بوحدنا، لا خلونا نقطعو. ها هو bien. Eh oui، من les fins تاع les années 90 ما جيتش هنايا. 98 عفسه 97 هاك كاع mais كنت jeune. Déjà كي وصلت هاد البلاصة تفكرت الصغر، تفكرت الشيباني، تفكرت بزاف صوالح الله يرحمهم ويوسع عليهم. تفكرت عمتي. Eh oui، هي هادي ما كان والو. باش نوريكم عمتي وين كتسكن. هنا رانا في بيلير باش تكون على بالكم وين رانا situés. نجيو هنا نقعدو بالسيمانة 10 ايام، نقعدو انا الشيباني ولاد عمتي كاع نتلاقو هنا تاع وهران تاع هنا عمتي تاع سان بيير. الدنيا هي كاينه واحد كي بلاصيطه، هاد البلاصيطه كنا en face ليهم، يتسكن en face ديك البلاصيطه هذيك. كاينه كي بلاصيطه كنا نجيو نريحو فيها تما ندورو. كان عندي واحد صاحبي كان يبغيني وجارهم هو، كان بيناتهم غير حيط، نقزو داك الحيط، هذاك الحيط نقزوه ونلعب معاه وهو يلعب معايا، كان يبغيني. نسيت même اسمه. 25 على 25 على بالك، سمحولي. سمحولي والله العظيم، سمحولي les DZ شغل قنطة جاتني. شحال لعبت هنا هذا quartier. في المقيل نخرجو، زاكو علينا قلنا لا قعدو ما تخرجوش في المقيل حمان، حنا نخرجو نلعبو. هادو les ruelles الصغار هادو نوريكم. كان حانوت تاع ولد عمتي، كان داير حانوت، كان داير alimentation هنايا. Que des souvenirs على الصغر. الشجر هادي شوف 504، شوف هادو les villas هادو هنا. الحانوت تاع ولد عمتي، هذا الحانوت تاع ولد عمتي، هذا في ال coin هنا، هذا هو، هذا بكري كان حانوت هنا، كان داير alimentation. الدار تاع عمتي الله يرحمها ويوسع عليها، الله يرحم راجل عمتي الله يرحمه ويوسع عليها. ها بلاصيطه، هذه هي بلاصة، ما كانتش كيما هكاك بلاصيطه، هذه هي بلاصيطه هنا، كانت غير gravier هنايا، ما كانتش كيما، ما كانوش دايرين، ما كانوش دايرين كيما هكاك كيما راهم دايرين دروك. هذه هي الدار تاع عمتي. Voilà واحد كان الحانوت ليها، وكان كي ندخلو هنا كتعجبني ديال الفيراندا، عندهم واحد الدخلة من هي ولا لا. ونلعب في هادو كيما هاد البز، ودرت صحاب هنا وكلشي كيما راك جينا نلعب. كان هذيك يسكن منا في بالي في هاد الدار هادي كان يسكن، ولا الزوجة هادي هنا احلي اسماء، على بالك احلي اسماء، كان يلعب معايا، كان نقص بيناتهم حي، ما عندهم الحوش مليها، يطل مليها، هي نقز عنده وعندهم هو ينقز عندنا، نلعبوا ولينا صحاب. كان يعجبوني هاد الطريقة هادي تعجبني، نجو منا نلعبو نجرو بالحفا. من انا نقول لك زمان الصيف شوف بالحفا هنايا الشجر هذا toujours قعدوا غير هما نعاودو منا تشوف. وقت زين. هادو هما les villas كنا نجيو نلعبو منا. ايوي الدنيا هادي مكان والو هادي. عشان لعبت منا جريت منا، surtout هاد الطريق هادي، هاد الطرقان هادو لعبنا بزاف فيهم. نجرو بالحفا، كنا بالحفا منا وكرس محاوقة ندورو من هنا نعاودو نولو، نعاود نولي غير منا نعاود نولي. انا هادو كاع الشجر منا شابين، كان يعجبوني هاد الشجر تاع هاد ال quartier هذا هنا، quartier calme هنا من بكري calme تشوف. راسي محانك والله العظيم سمحوا لي DZ، والله غالب فكرت بزاف صوالح على بالي، فكرت الصغر. وهذه عمتي الله يرحمها نعيطوا لها طاطا عباسيه، كنا نجيو نقعدو surtout كي كانوا يديروا ديك la période، كانوا يديروا العراس تاع ولاد عمتي، عراسهم كي دايرين الهمه والشان، تعرف كي دايرين عراس تاع ولاد عمتي تاع تلمسانيين، vrai تلمسانيين ماشي تلمسان تاع والله العظيم. ايوي الزين صاحبي، الحومه هذه يا صاحبي. لعبت منا انا يا صاحبي، منا نعاودو نخرجو نحاوقو ندورو هاكا كيما الطريق هادي اللي جيت معاها، ونعاود ندور منا ونتحاوقو. وكنا قباح والله، كنا قباح، كنا عفاريت، كنا كل la côte كنا نديرو. نجيو من بعد نجيو هنا en face هذا وراهم دايرين balançoire، كلش ما كانش كاين balançoire، ما كان فيها والو بلاصيطه هادي ما كان كاين فيها والو. شوف النظرة تاع الجبل هنايا، وتعرف الشابة هاد الحموه في المقيل زمان الصيف كانت كيما راكم تشوفوا déjà دروك ماشي الصيف، راه حومه calme tranquille وكلش. imagine-toi الحومه هادي في زمان الصيف هذيك les années، راني نحكي لكم انا fin 80 89 88 فاهم. imagine-toi في الثمانينات كي كانت هاد الحومه. عاود وليت بلاصتي، ماشي عارف شكون اللي راه هنا، راه في بالي واحد من ولاد عمتي صافي بوطون غادي نقول له غادي نخلع، donc ما جايش نطبطب عليهم دروك فاهم. انا مبغيتش نجي à l'imprévu هكا، كنجي طبطب السلام عليكم على شعرها الساعة راه 12:10 فاهم، حسراه. او هذا ندورو منا نوريكم هذا البلاصيطه، وراهم يلعبوا البز هنا، شحال لعبنا هنا. هاي الدار تاع عمتي هنا، حانوت. ايوي الزينة صاحبي. شوف هذوك les années تاع les années fin 80 عمرهم اللي يتعاودوا يولوا كاع، jamais لا يتعاودوا يولوا. هذه ثاني الطريق هذه هنا. ايوي trop souvenirs، trop souvenirs، trop souvenirs، trop souvenirs، trop souvenirs. وكاين كنا نخرجوا منين جيت مع هذيك الطريق. طريق كبيرة. كنا تما كانوا يديروا les banquets، كانوا يديروا عراس. وقت الزين. سمحوا لي راني ému والله العظيم. هذاكم عندي بزاف ما جيتش هنا. انا راني نقول 98، بالك plus que 98 ما جيتش هنا. راني بالك فايت 25 عام ولا فايت واحد 27 عام ولا ما جيتش هاد البلاصة هادي. على بالكم تلفت، عيطت للشبانيه في التليفون، قلت لها ما نعطي لي شوية، قعدت نعت لي اذاعة مع اذاعة، ما قدرتش. من بعد بشوية بشوية عاود تكاكيت. الدرج هذا هنا ايوي وقت الزين فات كي ننام. الدنيا هادي ما كان والو، كان والو. والو هاد الدنيا. voilà DZ نطولش عليكم خوتي، كنت نطلع مش عارف نعاود نولي لمارسي، عارف صاي تلفت لي كي جيت هنا والله نعاود نولي، غادي نعاود نولي بالك نلقى ولد عمتي ولا غادي نعاود نولي. المهم DZ الله يعطيكم الصحة والله يحفظكم، وسمحوا لي على هذا الفيديو والله العظيم، الله غالب ما فكرت صغري، تفكرت بزاف صوالح، فكرت les vacances تاع الصغر، فكرت. المهم les DZ الله يعطيكم الصحة والسلام عليكم في فيديو واحد أخرى إن شاء الله. السلام عليكم.